ممكن. طيب دي خطوة تانية. يلا قلنا خطوة الستيب. تمام يا شباب. طيب أنا ضفت هنا ستيب، مثلا هنا ده نشاط بتاع كاست، فيه كم نشاط لو لاحظتوا؟ سبلاي وكاست وبيلت. طيب ممكن أخليه ثلاثة. مثلا الخطوة الأولى هنا سبلاي، الخطوة الثانية مثلا كاست، شايفين؟ والخطوة الثالثة بيلت. الخطوة الثالثة نعمل أي حاجة، مثلا فينيش مثلا أو كيورينج. ما خلاص انت عملت كاست، تجي تعمل كيورينج. طيب قمت جيت تعمل برضو أبديت للبروجريس. طيب جيت هنا قمت قلت له الخطوة الأولى دي اكتملت completed، هنا عملت علامة صح. تمام. طيب وجيت عملت الثاني، لكن هنا إلا بعد ما تيجي تعمل أبديت، يعني ما حيسهر معاك إلا بعد ما تيجي تعمل أبديت. هنا يوم مثلا النشاط إذا بدأ يوم 24، لو لاحظتوا هنا دي بس دي مشكلتها هنا، إنه هنا إلا تيجي تعمل أبديت يوم بعد يوم 24 سبتمبر. طيب وهنا قلت له الكاست كومبليتد، وهنا الكاست كومبليتد، ثلاثة اكتملوا صح. طيب قمت جيت هنا قلت له ابديت، لكن ما في داعي والله، ده حتجودكم ساكت. هي انه بس انت لما تعمل كومبليتد كلهم الأربعة مثلا، هنا هتجي تعمل لما تيجي تعمل ابديت، لكن إلا بعد يوم مثلا 24 سبتمبر أو كده. طيب لكن ده حتجود لكم راسكم، دي معقدة، كان نخليها دي خلاص. انا هخليها لكم عشان ما تجوز لكم راسكم حاليا. دي انا بعد ان شاء الله بعد ما تخلصوا الدورة دي هدخلكم في هرسل لكم رابط بتاع محاضرات لدورة ادفانس، احضروها على اليوتيوب، هي مجانية. اوكي يا شباب، احضروها، بتلقوا فيها الشرح بتاع كل الابديت للبروجرس، لانه حاليا اذا شرحت عليكم هتجوز لكم راسكم. فخلونا ناخد الطريقة العادية بتاعة الابديت للبروجرس، لكن في قريب 5 طرق او 6 طرق اعمل لهم ابديت للبروجرس. انا هديكم ان شاء الله بعد ما تنتهوا من الدورة هرسل لكم الرابط. يعني هو الانترست انه ياخد الادفانس ممكن يتواصل معايا، يرسل له الرابط فيها على اساس انه يتعلم، يعني يفهم اي حاجة، يفهم السيتنج في البرنامج، يفهم يعني شنو ستيبس، يعني شنو اكشوال، يعني اي مصطلح في البرنامج هو حيكون فاهمه لو قرأ الدورة بتاعت الادفانس حضرها يعني. تمام. فنحنا كده عملنا ابديت للبروجرس، اتعلمنا نعمل اليوم ابديت للبروجرس. لو لاحظتوا لو قفلته، لما قفلتها او عملت اسمه شنو كولابس لليفل معين، ظاهر المشروع بتاعي ظاهر انه بقى متقدم، يعني ظاهر جدا انه متقدم. فكده احنا نوقف هنا الليلة ونعمل كده اكسرسايز يكون ابديت للبروجرس، ويكون ممكن بس الابديت للبروجرس، ما في داعي للجروب ان سورت، لانه يعني هتلاقيكم كتير، يعني هتعملوها كتير جروب ان سورت. تمام. فنوقف هنا، لو في زول عنده سؤال ممكن يسألني، لو ما عندكم نوقف. بس شكرا، يعطيك العافية. الله يخليك يا باشمهندس. طيب هقوم هعمل ستوب شير، هرسل لكم المحاضرات، هرفعهم في الدرايف وارسلهم لكم ان شاء الله.